عندي سؤال، انت كنت متوقع ايه؟ موسم يبتدي بمدرب انت لسه ما انتش عارف هو هيكون مدرب ايه؟ متوقع ايه لموسم يبتدي بفترة اعداد بلعيبة مش موجودة؟ موسم يبتدي بفترة اعداد انت ما انتش عارف مين اللي هيكون المدرب فيها؟ بموسم يبتدي انت هتقول انا هجيب مدرب اجنبي، وبعدين تقول لا هنكمل بمعتمد جمال، وبعدين تبتدي فترة الاعداد بلعيبة مش موجودة، بلعيبة متأخرة على المعسكر التدريبي، بلعيبة لسه لحد دلوقتي ما جاتش. يعني انت لعبت اول ماتش من الموسم وفي لعيبة لحد دلوقتي لسه ما وصلتش، بمدير رياضي يمشي ولسه ما انتش جايب مدير رياضي مكانه، جون ادوارد يمشي وتقول انا هعين حسام الزناتي، بعدين لا انا مش هعين حسام الزناتي، بعدين لحد دلوقتي انت لسه ما عينتش حد، لحد دلوقتي انت لسه ما فيش مدير رياضي، لحد دلوقتي في لعيبه لسه ما جتش. كنت متوقع ايه؟ متوقع الاداء يبقى ازاي؟ متوقع النتيجه تبقى ازاي؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. فيديو جديد. والزمالك يتعادل سلبيا مع الاتحاد السكندري في بدايه الموسم. بصراحه نتيجه متوقعه واداء مجهول الهويه، يعني الزمالك تايه حرفيا في ارض الملعب، ومفيش اي حاجه تقدر ان انت تقول عليها في حاجه مبشره للموسم الجديد. في البدايه انا الظهيري، وما تنساش اللايك والسبسكرايب علشان تتابع معايا اخبار نادي الزمالك اول باول. صلي على النبي في الكومنتات واعمل اللايك والسبسكرايب لو انت ما انتش متابعني، علشان هنتكلم عن تفاصيل ماتش نادي الزمالك والاتحاد السكندري. الماتش بيبتدي الزمالك مسيطر في اول ربع ساعه، الجمهور عامل اداء ملحمي جميل في ارض الملعب، الزمالك مسيطر وانت ماسك كوره، الاتحاد خايف وكاشش في ارض الملعب وانت تمام ماسك الكوره بشكل كويس. تيجي كوره في اول ربع ساعه لناصر منسي تايه حرفيا مش عارف هو بيعمل ايه، ناصر منسي يضيع، واللي بالمناسبه الشوط الاول ده كنت انت تقدر تخلص فيه الماتش بسهوله جدا، جات لك هجمات كتيره جدا كنت تقدر تخلص منها الماتش. انا كاتب شويه تفاصيل كده هنتكلم عنها واحده واحده. يعني عمر جابر قدم اداء افضل من رائع. عمر جابر كان بيقدم عرضيات بشكل كويس جدا، بيتابع على الكرات الدفاعيه بشكل كويس وبيقدم هجوم متوازن. عمر جابر حرفيا قدم ماتش افضل من رائع، واللي كان بالمناسبه هو نجم نادي الزمالك في الماتش ده. وبعدين تاني كوره تانيه تيجي لناصر منسي ويضيع برضه بشكل غريب جدا من ناصر منسي. ناصر منسي فاقد لحساسيه الكوره، وده منطقي، انت بدات فتره اعداد بسيطه جدا، اللعيبه ناسيه لسه الكوره، اللعيبه لسه مش اخده على حساسيه الموسم بشكل كويس. ندخل على الدقيقه 30 تيجي الكاميرا على شكل دكه نادي الزمالك، اللي بالمناسبه شكل الدكه مرعبه حرفيا، مفيش لعيبه على الدكه. انت داخل موسم طويل هتلعب فيه دوري وهتلعب فيه دوري ابطال افريقيا ومفيش دكه عندك. يعني انا شايف الدكه مفيش فيها الا الزناري، فيها شيكو بنزا، فيها جهاد، فيها ايشو. هات لي من دول لاعب انت تقدر تعتمد عليه، لاعب تقدر تقول انا هننزل اللاعب ده في ماتش يكون صعب، في ماتش مقفل هينزل هيخلص لي الماتش. مفيش لعيبه. لازم الاداره تتصرف، تحل ازمه ايقاف القيد في يناير، لازم تعمل تدعيمات، لازم تجيب لعيبه كويسه جدا علشان تقدر يعني على الاقل حتى لو مش هتبقى لاعب اساسي، على الاقل يبقى عندك موجود لاعب دكه كويس يقدر يخلص لك الماتشات. لازم الاداره تحل ازمه ايقاف القيد من دلوقتي، لازم تسعى عليها من دلوقتي، من قبل يناير لازم انت تحل الازمه علشان في يناير تقدر تعمل تدعيمات. انت مش هينفع تكمل الموسم كده، مش هينفع تلعب دوري كامل وتلعب دوري ابطال افريقيا بلعيبه دول بس، بتلعب بال11 لاعب اللي موجودين عندك. ما ينفعش تلعب كده. نتكلم برضو عن تفاصيل الماتش. الدقيقه 23 مهدي بيشيل هدف مؤكد على نادي الزمالك، الونش كان واقف صح، ما باعش نفسه بشكل كويس، الونش ما شاء الله بيقدم اداء برضو افضل من رائع، الونش ما شاء الله عليه 2 صليبي ولسه ما شاء الله عليه بيقاتل في الملعب على كل كوره وكل هجمه على نادي الزمالك بيقدر ويقف بشكل كويس. المهدي والونش واسماعيل ما شاء الله اداء افضل من رائع طول الماتش. برضه بنتايج كان بيقدم اداء يعني مش افضل حاجه من بنتايج، مش ده بنتايج اللي احنا عارفينه، مش ده بنتايج بعرضياته بهجماته، لسه برضه مش افضل حاجه. عمر جابر بيقدم اداء افضل من رائع، يعني احنا بنتكلم ان الدفاع الى حد ما الاداء كويس والاداء مقبول. الشوط الاول بينتهي تقريبا ما فيش فيه حاجه غير شويه محاولات. نهايه الشوط الاول كمان كان فيه هجمه كده من ناصر منسي، وبرضه ناصر منسي بيقدم اداء مش افضل حاجه، بيضيع برضه منه الكوره. ناصر منسي والله جات له كام كوره كده كنا نقدر منها نخلص منها الماتش، ونادي الزمالك كله في الشوط الاول ده كله على بعضه كده كنا نقدر نخلص منه الماتش. الزمالك كان مسيطر جدا في الشوط الاول، كان ماسك الكوره بشكل كويس وبيقدم اداء افضل من رائع، وكنا ممكن نقدر نخلص الماتش وكان هيبقى الماتش سهل جدا. انت لو كنت جبت جون في الشوط الاول كنت هتخلص الماتش،
وكان هيديك راحه كويسه جدا للشوط الثاني. ولكن للاسف الشوط الاول يخلص بتعادل سلبي علشان يبدا الشوط الثاني. الاتحاد السكندري في اول ربع ساعه نازل سخن جدا، الاتحاد السكندري نازل ماسك كوره بشكل كويس، الزمالك ابتدى يختفي تماما. عملت تبديل، ابتديت تطلع فتوح وتنزل محمد السيد، وانا كان عندي علامات استفهام على التغيير ده. كان ليه؟ يعني محمد السيد كان كويس، بس فتوح على الاقل كان ماسك كوره بشكل كويس. كنا احنا خط الوسط بتاعنا في الشوط الاول كان كويس وكنت ماسك الكوره بشكل كويس. الشوط الثاني ابتديت تختفي تماما، ابتديت انت تبقى مش موجود، ابتدى الاتحاد يمسك عليك كوره بشكل كويس، وكان في كام هجمه كان هيبقى هدف للاتحاد لولا اسماعيل والمهدي. الدقيقه 67 كان في كوره اللي احنا كنا بنتكلم عليها اللي هي الرجوع للفار، لو تاخد بالك ان اتردت علينا بمرتده، المرتده دي كانت هتبقى هدف مؤكد الاتحاد لولا برضو المهدي للمره الثانيه والونش للمره الثانيه اللي بيشيل الكره من على خط الجون. فعلا الزمالك قدم اداء دفاعي بشكل كويس جدا، لان كان في كام كوره للاتحاد كانوا هيتردوا عليك بهدف وخلاص، ولو كان الهدف دخل انت ما كنتش هتقدر تعوض، انت ما كنتش هتقدر تعوض تماما، لان انت ما عندكش الهجوم المناسب اللي انت تقدر تعتمد عليه ان انت بعد ما تكون متاخر ترجع. انت مفتقد لاخوان الفينا بشكل كبير جدا. اخوان الفينا كان 50% من قوه نادي الزمالك. اخوان الفينا الاداره لازم تتصرف، تحل لازم مشكلته، لو هيمشي لازم يبقى فيه بديل. انت ما عندكش بديل حاليا لاخوان الفينا، انت مفتقد لاخوان الفينا في الماتش ده. احنا بنقدم اداء كارثي من ناحيه الاداره، اداء كارثي. الاداره بتقدم اسوأ مواسم اداريه بالنسبه لنادي الزمالك. ازاي لاعب لحد دلوقتي الموسم يبتدي ولسه لحد دلوقتي ما رجعش؟ اخوان الفينا مأثر جدا في اداء نادي الزمالك. شيكو بينزل مكان ناصر، وربيع بينزل مكان ادم كاي. من هنا نادي الزمالك ابتدى يختفي تماما لنهايه اللقاء، يعني تقريبا من بعدها ما شفناش نادي الزمالك بيقدم فعلا كرة كويسه. انت ماسك الكرة بلا هدف، ماسك الكرة وانت تايه، ما انتش عارف تعمل بيها ايه، ما انتش عارف تدي الكرة لحد تقول يلا خلص. اللي انت كنت بتعمله مع اخوان الفينا بتبدا ان انت تدي له الكوره وتبدا تعتمد على اخوان الفينا ان هو يعمل لك مهاره فرديه، هيبقى يعمل لك حل فردي. بساط عبد الله السعيد اللي كانت بتبدا تفك لك خطوط الدفاع بالنسبه للفريق المنافس، كل ده انت مفتقده النهارده في الماتش ده تماما. انت ما انتش عارف تعمل ايه حرفيا. الزمالك تايه في ارض الملعب، مش عارف يعمل ايه، مش عارف، مفيش حلول فرديه تماما. شيكو بنزا جات له كام كوره بس هو برضه لسه تايه. شيكو بنزا مش عارف، يعني شيكو بنزا فاقد لحساسيه الكوره. لاعب جاي متاخر منضم للمعسكر التدريبي لنادي الزمالك من قبل يومين او 3 ايام، ناسي الكوره حرفيا. هيعمل ايه؟ منتظر ايه من شيكو بنزا؟ لاعب لسه جاي لك من يومين للمعسكر التدريبي، ما لعبش ولا ماتش ودي مع نادي الزمالك، هينزل هيعمل ايه؟ بيعمل كام كوره فرديه. هو مفتقد لحساسيه الكوره، مش فاكر، هو مش فاكر الكوره اصلا، هو اصلا مش فاكر الكوره. الماتش قبل ما ينتهي اسماعيل بيشيل كوره من على خط الجون. الاداء الدفاعي لنادي الزمالك كان كويس، الخط الهجومي بالنسبه لك كان ضايع تماما، بغياب عبد الله السعيد، بغياب خوان الفينا، بتاخر شيكو بنزا. ولو وصلت لحد هنا فانا بشكرك جدا على المشاهده، وما تنساش اللايك والسبسكرايب علشان تتابع معايا كل اخبار نادي الزمالك.